يا صباح الخير يا ناس الخير. علاش نتوما احسن واجمل وليدات وبنيتات في العالم؟ علاش؟ قولي لي نتوما علاش زوينين؟ هادشي اللي بغيت نعرف. والله الا لا عرفتي الحب نتوما قرب احسن متابعين عندي هما نتوما. لان والله كنفيق الصباح كنكون كنفطر كنصاوب قهوة ديالي كنبقى ندخل نقرا الميساجات الكومونتيرات الضحك النشاط، يعني الناس زوينين معقولين نقيين في دماغهم. ساحبكم جدا. فبغيت نقول لكم هاد الصباح دابا 8:30 عندنا ديال الصباح الاخوان. واش كاين شي فطور؟ عرفتي شنو تجهيد دابا الاخوان؟ هذيك الجليسه في العروبيات في المغرب ولا شي جليسه مع شي ناس شعبيين، حيد عليا ديك الجلسات ديال الريستورات الواعرين في ال centre-ville. Non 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 non، داكشي حامض. بغينا شي حاجة شعبية زويته بلديه، شوية الزيتون كحل، شي جليسه هكايا في الخلا ولا في العروبية مع شي ناس بسطاء، شي كويس داتاي ويا وشي وهادشي اللي بغيت والله. وديك الزويته بلديه وتغمس ونجلسوا ونهضروا وتوحشت داكشي. كاين شي واحد يعرض.